بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم. وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة. إن هذه تذكرة. فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. فمن سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. إن الله كان عليما حكيما. إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته. يدخل من يشاء في رحمته. والظالمين أعد لهم عذابا أليما. والظالمين أعد لهم عذابا أليما. آمنت بالله صدق الله العظيم. آمنت